السلام الله عليكم احلى متابعات، واش راكم؟ ان شاء الله راكم ديما بخير وحوالكم لاباس. واش هنايا راني بنات راح نديماري، ما كفانيش الوقت نفطر في الدار، alors رفدت الفطور تاعي. هنا كان غير juste هكا تاع حبيبات بيض، كنت قليتهم في ال micro-ondes، زدت عليهم شوية بودور، شوية هكا حفايس وزيت زيتون و fromage régime وعطيتها. خرجت هكذايا، كنت اليوم رايحة لازم عليا نخرج باش نشوف شوية دوزان للدار، كنت لازم نروح نضرب طله شوية على les salons نشوف باش نبدا نديسيدي chambre d'enfants تاني وبيت القعد. رحت شفت عند هدايا تاع مروه، هذا جاي في ولاد هداج، كنت déjà شريت من عنده صالون قبل ولعجوزتي، شغل على بالي خدمته بزاف بزاف هايل. alors رحنا شفنا لهنايا حاجات بزاف شابين وبزاف les prix تاعو raisonnables وفي متناول الجميع. ومن بعد تيك زدنا حنا دخلنا لل secteur، زدنا رحنا ال PMG تاع رغايه، كنا نحوسو على حاجات هكا للدراري، vraiment ما كاش سلعه جديدة، mais في les baskets كاين un solde، هما presque toujours يديروا هادوك les soldes تاع les baskets ولا تاع les baskets sportives ولا حاجة. انا عجبتني هذه، ان شاء الله في وقت الخدمة ان شاء الله نعاودو لي دوكي تسخن شوية الحالة. شفت le prix تاعها et tout، عجبتني هكا تساعدني bien ان شاء الله مع الخدمة في ما تشتا ماشي دوكا. جاية le pantalon تاعها تاني جاي slim، فيها les couleurs، même ال vert تاعها شباب. ال vert انا chaque fois نشري vert et noir، vert et noir، هاد الخطرة حبيت حاجة اللي تكون شوية باينة. شوفوا الاكراد تاعي، والله يقولوا تخدم في وزارة التربية والتعليم، قلت لهم لا تربيه لا تعليم. هكذايا هنايا كنا ما بين الفوق والتحت. هنا رحت côté تاع les baskets، كاين côté femme، côté enfant جاي من لهيها، ما عندهمش حاجة كبيرة في l'enfant كيما اكرم ما لقيتلوش، ادم كنت خطفت له وحده، mais côté femme homme بزاف حاجات شابين. شوفوا مع الاول كنا entre هذيك اللي شفتوها مع الاول وهديه، هذيك كنت حبيتها ليا البيضة هذيك كنحبها للزوج الكريم. هذه البيضة تاع BM هذه ما قدرتش نكسب بها، كنت نكسبها في رجلي، mais vraiment ما عجبتنيش بزاف. alors le sujet اللي كنت حنهضر فيه و le sujet اللي راح نهضر عليه اللي هو الموقف اللي تطرقت له من قناتي الاولى والمشاكل اللي جاتني من عند الناس ومن عند من exactement. انا قناتي الاولى كانت سبب طلاقي، كانت قريب كانت راح تكون سبب في الطلاق تاعي. بالكم ناس ولاو يهضروا هضره اللي ما سمعوهاش في les vidéos، اللي ما على باليش وين كانوا يسمعوها، واللي عياو لحقوا سمعوها حتى للزوج. مزية ومزيه الذكاء، الزوج تاعي كي دخل les vidéos وسمع vidéo par vidéo ما لقاش كامل هذيك الهضرة، هضره تاع انا هضرت على فلانه في la vidéo، فلانه انا راني نفضح، وفلانه انا راني نصور مواقف تاعهم، وما عياو حتى قال لك في الدار وفي وسط القصره تاعكم وفي وقت النزاع العائلي كانت تصور وتونجيسي وتقول وتهدر وتوري. مزية كاين les vidéos شاهدين عليا، والزوج بذكاء تاعو هذه ال basket اللي خيرها الزوج عجبتني انا، tout ce qui صفرا وكحله ما نقدرش ما نريزيستيهش. alors يا البنات هذه كانت علاش قلت لكم انا في les vidéos اللي فاتوا، قلت لكم ماذا بيا هاد الخطرة حلفت ووعدت نفسي انه جميع طرف من العائلة ما نقدرش نقولوا هاي قناتي اكتشفها هو على نيه الله وكذا وكذا، معليش، ولكن الحسد والبغض والمشاكل اللي تلقيتهم في قناتي الاولى ما نقدرش نعاود نوريكم. قلت لكم لحقت المشاكل الكبيرة، مشاكل اسرية، مشاكل عائلية اللي ما قدرتش يعني نفوتها هذاك العام وبرك. alors هنايا رحنا مباشرة عاودنا ولينا الفرد، لو كنت حابة نعاود نضرب عليها طلع عندي شحال ما حبطت لهاش. شوفوا vraiment كيفاش ولات شابه دير اسبانيا، عمروها ب les couleurs. imaginez صبغوا كامل هذا ال rayon هذا ولا ال couloir هذايا اللي على جهة تخاموي، صبغوه كامل ب les couleurs، كل فيلا كيفاش كاين بالصفر بالاحمر بالاخضر بالاخر. هنايا خلاص دقه دقه الباب، ولادي جاعوا حبوا يروحوا يفطروا. رحنا انا قلت لهم حبيتوا ناكل معاكم حاجة الشوا يا خوتي. انا هادوك المقليات والمشويات تاعكم راني حالفه 15 كيلو اللي راهو شاد لي الطريق نحيه. alors انا كنت هنا، هما راحوا يغسلوا يديهم، انا خديت صوره موراها ما كاش تصوير ما خلونيش، ورحت حكمت هاد الزنيقه شحال شابه شحال عجبتني باش نشوف هذيك الفيلا اللي من شفتهم صابغينها بال jaune. قلت نزيد نشوف، قلت لكم انا عندي عيني الله غالب يروحوا يمشوا هكا تك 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 يروحوا عند ال jaune بلا ما نفيق، والله ما درت في بالي بلي même le bleu jaune bleu. وهذاك ال mauve violet اللي داروه حاجة بزاف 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 شابه. شوفوا كامل presque كاين حتى des restaurants اللي دايرين les motifs بحري هكا، زعما تاع coquillages، بابور، فلوكات، هذيك العفسة تاع اللي اسمها تاع باش شنو marine هكذا، دايرين حاجات بزاف. يعني ما شاء الله les familles كانوا bien. وال mouvement هنا يعجبني، انا من البكري mouvement هنايا يعجبني. وشوفوا هنايا جيت نصور ما كاش وين جيت. شوفوا كيفاش خدموا هذا ال vase، خدموه تحفة تحفه، وكاين plusieurs motifs داروهم، mais هذا عجبني. نجي نصور حاشاكم لقيت la poubelle، وين ندور نلقى la poubelle. هاي ليك انا صورت لكم هكا bien من بعيد باش تشوفوا واش راني نهضر، les couleurs اللي قلت لكم عليهم. وشوفي هكا شغل داروا هذا الحية داروها شابه. هنا كي عاود دخلت للدار، هنا رحت les baskets، hop les rideaux اللي تبهديله اللي راني عايشه بها. التواقي تاعي راني presque 4 mois ملي دخلت هنا، دخلت هنا مور العيد الكبير هكاك ب environ 20 jours ولا، ما درتش les rideaux. وين كنت من قبل كانوا عندي les rideaux normal، هاد الخطرة décidé ت ندير les wavy، mais كي رحت نشوف ال wavy et tout لقيت un autre modèle يشبه ال wavy، يطلع كيما ال wavy اللي هو تاع، شوفوا هاد les crochets هكذايا، وشنو يلصقوا deux crochets في anneau هكذايا، يخرجوا كيما ال wavy، يخرجوا تاني في هكا موجات كيما ال wavy. هذيك نوريكم هنا ال tissu باك. شوفوا هادوما la bonne qualité، كنت شريتهم من الجرف، صح تقامت لي حاجة غالية، mais décidé ت que هدايا، يعني قلت لهم هدايا هذا نتاع بيتي تقام لي قريب presque 4 millions et quelques. قلت لهم هدايا درتو هاد العام حتى نخطب لولادي، حتى نجيب العرايس باش non راني نقصر برك، mais شغل صح qualité، تحسي له بلي qualité. انا جبتهم هنا باش نعاود نغسلهم، باش شميت فيهم ريحه القماشات. شوفوا هذاك le rideau، le cache-rideau تاعو تاع chambre تي، يجي entre les gris، ال marron، miel هكذايا، شغل باش يتمشى لي مع الارض ال gris مع الحيوط انا تاعي بيوضه. و ال faux parquet تاعي جاي في le gris miel هكا، genre يولم عليه. وهذا تاع chambre d'enfants، ما كنتش لقيت لهم يعني حاجة vraiment attirante pour enfants، alors j'ai décidé ندي هدايا اللي فيه هدايا في les chiffres 1 2 3 4 5 6، فيه شوية تاع ال rose. alors واش décidé ت ندير لهم هذا l'alphabet، ما فيهش ال rose، فيه les couleurs اللي يجوا على la chambre تاعهم. انا déjà la chambre تاعهم مصبوغه بال bleu، وحبيت déjà plus tard ندخلها jaune، ندير un panneau في ال jaune، alors يوالمهم هذا. وهذا تاع بيت القعد. والصالون مازال ما شريتوش، الصالون ça coûte cher في ال wavy هدايا، alors قلت خلي بعقلي نلملو bien دراهمو ومن بعد تيك نشريه. و la cuisine décidé ت ندير zébré، mais نصبر عليها شوية، même هي تاني لازم لها هذا. شوفوا شوية درتو خشين parce que ما درتش déjà les panneaux، درت غير les rideaux هنايا، و même temps باش ن éviter هذيك كي نكون قاعدة في la chambre هذيك ولا ما نبانش من برا، درتو شوية خشين، درتهم كامل خشان على جال ال vis-à-vis. alors ال baskets اللي شريتها لادم ما كنتش وريتها لكم من قبل، هادية هذا. واكرم والله مسكين ما لقيت له حاجة اللي تعجب، و même تما كاين des trucs les prix تاعهم اللي ما كانوش vraiment عاجبيني، même كاين هكا حفيفات ماشي les prix تاعهم، يعني basket تاع واحد في عمره ما ديرش 25 quand même، شوية logique. يعني اللي عجبتني كانت بزاف غاليه. alors هذه شريتها لادم، ومن بعد هذيك اكرم نعاود نولي ونشوف وين نزيد نشري له. وهنايا البابور ديالي، الفلوكه تاعي، شريت انا هديه، انا نحب هذا ال modèle. déjà كنت مع New Balance، ومع داك الخطرة décidé ت نبدل كامل، رحت للبيما. عندي شحال وانايا اديداس اديداس اديداس، ما داك رحت New Balance New Balance New Balance. هاد الخطرة رحت للهديه تاع بيما، TRS بيما، قلت نبدلو شوية. en même temps عجبتني، confortable ابكم، ريشه ما كوش لابسين malgré le prix تاعها. كي شفتها مع الاول le prix تاعها خلعني، ما امنتش كي لقيتها راهي في ال solde. دوك تشوفوا le prix تاعها شحال كان وال solde تاعها شحال كان. شوفوا le prix تاعها هنايا راهو 1400 و presque مليون و500، كان 1495 الف، داروا لها التخفيض تاعها 745 ألف، يعني نص السعر، تقسمت على زوج. وهنايا كنت déjà درت هذا الفيديو شورت، قلت pourquoi pas نزيد نحطه لكم، على الاقل ما نكونوش غير politique وحكايات، على الاقل نديرو شوية فائده. هذه طريقه طي les sachets. على بالي بلي حنا كي نقضوا من عند des magasins، des fois يمدونا des sachets شابين كيما هادوما اللي نقدروا ن utiliser وهم، اللي تقدري تعاودي ترجعي فيهم حاجة ولا تمدي. المهم حنا نخبوهم، نسحقوهم. Les Algériens على بالي بلي نتوما ما ترموش، و rarement وين وحده تقول لي نرمي هادوما. انا personnellement ما نرميهمش ونخبيهم. شوفوا كيفاش نديرو طويه صغيرة كيما تحبي نتيا، ديري طويه. الاولى. شوفيها bien، انا صورت لكم غير بالعقل. عاود قلبته، عاود رجعت ال sachet تاعي côté منا، زدت جبت هذا منا، ومن بعد تيك نعاود نولي. شوفوا كيما طويت من الفوق، شوفوا هذاك شحال درت من سنتيمتر، نحاول ماشي بالمسطره mais quand même هكا ندور ندور ندور، كي نلحق نعاود ندور وندخل الحواف، نخرج شوية الهواء، نعاود نجبد شتا داك ال sachet اللي كنا درناه déjà دوك شغل الجيب، نعاود نقلبو هكذايا وندخلوا les pointes تاوعو ونبدا نجبد غير بالعقل. ما تكونوش بالعقل بالعقل، ما نتزربوش، حاجة اللي تزربك. Je préfère bien نديرهم هكايا. شوفوا ماذا كي نحطهم، كي نجبدهم intacts، ما نجبدهمش مكرفسين، en même temps ما يكونش هذاك التشوه البصري. هذاك التشوه البصري انا ما نحبوش في l'arrangement تاعي. نحب حاجة كي نخبيها نخبيها على قانيها، وكي نجبدها نجبدها على قانيها، en même temps يبانوا لكم les sachets وما يتخلطوش. يعني كي تحلي، انا دايرتهم في باطا، كي نحل الباطا تاعي نعرف واش من ال sachet راح نجبدو، ويبان الكبير يبان صغير يبان ال moyen، يبانوا على حساب الطويان تاعهم. ولا انت مزروبه وعندك ما عندكش شغل وما تحبيش تدابير ميمي ومزروبه في صوالح حكيتو، شوفي واش ديري هذه عفسه ساهله مهله. هنا نطوها على زوج. انا ما تعجبنيش هاد الطريقة بزاف، ما نديرهاش، mais كي نكون مزروبه زعما هكا وباش نريقلي اموري بالخف نروح ندير هذه الطريقة اللي هي شوفوا شتو طويتو مع الاول على زوج، plutôt درتو هذيك القلبه اللي تجي من الجهة المخالفه، اقلبتو وعاود درتو هكا على زوج، وعاود جبت طرف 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 طرف، وهنايا اللي راح تعاودوا ترجعوا هذاك الجيب الاولاني ترجعوه لبلاصتو. انا هذا c'est vrai que يشد روحو والاخر، بصح ما يعجبنيش، عجبني الاخر، الله غالب، القلب هو ما يهوى. Alors نقلب هنا sachet تاعي bien، نسقمو بيدي ذاتي هكذايا. شوفوا هاوليك خرج تاني bien، يعني ما يزغدش كي تخبيه، ما راهوش حيزغد لك. تقدروا هاد الطريقة ديروها même مع les sachets هذوك الكحوله ولا دوك ساشيات، des fois يجو ساشيات كحوله كبار ما نحبوش نرموهم، تاني نستعملوهم la poubelle حاشاكم، ولا يعني نستعملوهم. شوفوا ها ما يتكرفس ما يتخسر ما يتنسل ما يصرالو والو. وانا هنا غادي نوصل معكم من هاد la vidéo. ديروا لنا j'aime وديروا لنا commentaire شباب وديروا لنا surtout pas الاشتراك هكا باش تولوا من عائلة ميمي، ومرحبا بكم.